سامحيني انت مكسورة ضليع والضحية، سامحيني وانا صابر عنك باعظم وصية، سامحيني هذا صوتي يزفر بجمر الألم، شني بوصية الهادي وصبر بي الزهر التزم، وانت بالبسمار صدرك ضلع بالعصر انهشم، سيفي لا ما حام عنيج حين طاغي هجم، يا حسرتي شلون بوجود ظلمتي يا زكية، سامحيني وانا صابر عنك بعظم وصية، سامحيني انت مكسورة ضليع واول ضحية يا زهراء. طيبوا انفاسكم بذكر محمد وآل محمد. يا واخا الهادي الرسول كيف وريت البتول، حينما ودعتها هل كنت صلبا أم مع الزهراء قد ودعت قلبا، كيف وريت البتول يا أخا الهادي الرسول، ما شاء الله، كيف وريت البتول حينما ودعتها هل كنت صلبا أم مع الزهراء قد ودعت قلبا، كيف وريت البتول يا أخا الهادي الرسول، كيف وريت البتول حينما ودعتها هل كنت صلبا، يا علي أم مع الزهراء قد ودعت قلبا، كيف وفرج يا علي بالله اردني اشدك وين نشيدي الشيم جراحك، او منك يسيدي الدموع بيدك دفنتي الزكية، ودعت بهجت صباحك هم تحسستي الضلوع، يا جريح يا جوانينك وفركت من هاف مراحك، دفن خيف يا بلا شموع أم ترى الصدر والجريح منه تدنو أم تشيح، فيك قلب قد غدا للحزن نهضى أم مع الزهراء قد ودعت قلبا، كيف وريت البتول يا أخا الهادي الرسول، ما شاء الله ودعتها يا الله مع الزهراء
يرزقكم زيارتها إن شاء الله. آه يا علي بلي علي دفنت وهذا ليلي وحش قاسي وتدري في دموعي الغياب لا سند عندك يعينك لا قريب ولا مواسي ونعيش فوق التراب بس رسول الله تقيل هذه يمك أغلى ناسي ماتت بعمري الشباب انت سلفه يا المجيب عن أذى القوم الرهيب هل رأيت الأمر إن تشرح صعبا أم مع الزهراء قد ودعت قلبا كيف وارنت البتول يا أخي يا علي محنة وحملها قلبك ينزف نوايب تدفني الفضع البتول تهجمي قومي على دارك وانت يا علي في الحرايب ملتزم عهدي الرسول أمني سيفك زلمهم تيسطر الزهر الأجانب وبوسط بيتك تجول هكذا غدر الجبان حين يستمري الأمان كيف منك القلب ذاق غدر غصبا أم عز رائد شفاء كيف وافيت البتول يا خال الشاعر محسن الجبوري يا علي تسوني في نواعي للشهيد التستمع أو شاجر بصدرك لهيب تقلها يا زهرة حياتي والضويشع من دمعها أني من بعدك غريب هذا تذكريك حزينة الشم الظلم ضلعها وظلت بوني ونحيب من يزيح الذكريات خضبت وجه الحياة هل ترى يلتام فيك صدع رأبا أم مع الزهراء قد وقعت قلبا كيف واريت البتول يا أخي
حينما ودعتها حسن تصلب أن أعز كيف وارد. الله يشافي مرضاك. يا علي اتني اطرك حزينة تريدك امها تعاودي لها وفارقة اخواتها المنايا زينب. يا علي اتني اطرك حزينة تريدك امها تعاودي لها تريدكم هتعاودي لها او فارقه اخواتها المنام. هادي زينب من تنجدك يا علي يعلم اشتقي لها بشفتك يموت الكلام. أمك البضعة بقبرها ودمعة جروحك تهيلها من تشاهد ظلها حام. زينب والحسنان فقدوا نبع الحنان فيك يعتقون بعد الأم حبا هم عز رائد ودعت قلبا كيف وغيت يا أخي. يا علي بيتك عقبها يوالف اشباحي الرزية ويسرب اولادك حنين لمهم الهشمة وصدرها وقربوا من هالمنية واسقطوا من هالجنين كل كتر بذكرى إلها تواجهك صبحي ومسية بيها آلامي وأنين. أي ذكرى لا تغيب فيك تستدعي النحيب يا لقلبي لا يرى للجرح طبا أم عز رائقا يا أخا لبيك يا زهرة يا أم الأئمة لبيك يا زهرة يا أم الأئمة بعد لبيك فدوا روح لك اي ويا عجبا يستأذن الأمين
عليهم ويهجم الخاون لبيك لبيك يا زهراء يا أم إيه بوي المنو بوي المنو بوي المنو مي خدر سيني زهراي من لبيك يا زهراء يا أم هلا بي أي قال سليمان قلت يا سلمان هل دخلوا ولم يكن استئذان لبيك لبيك يا زهراء لبيك فدوى روح لك أخي زجع رويسوي خانك دي سوي تفلان مرشانك لبيك يا زهراء يا أم لا تبرد لا تبرد فدوار هلا بي اي فقال اي وعصمتي الجباري ليس على الزهراء من ثماري لبيك يا زهراء يا ام الامه اي قول نور سيدي شود از رفتن تو داغ من لبیکی آیا لکن حالا دت ورا البابی رعایت الستر والحجاب لبیکی ای مرگ پیمبر کمرم را شکست داغ تو رکن دیگرم را شکست لبیک یا الله تقولوا يا فضة سنديني فقد وربي قتلوا جنيني لبيك يا زهراء يا أم الأئمة در وسط كوچه تو